بتقول لي كيف أنا أوصل ل 30,000 استغفار؟ أنا يا دوب وصلت 5000 استغفار. الفتح من الله لما يجي للإنسان ما نستطيع نحن نقيسه، ما نستطيع نقيس عطاء الله على عبد. والله العظيم أنا كنت مثلكم أول ما بدأت برنامج الاستغفار، لما سمعت فيديوهات محمد حجازي ما قدرت أوصل حتى يمكن 15,000 في اليوم في البداية، بس مع يعني الحرص وتفريغ الفكر وتفريغ الوقت، لاني انا ابغى استغفر، انا تعبانه يا الله، انا ابغى اوصل لحل، انا الابواب كلها اغلقت في وجهي، ابغى اعرف ليش انا توقفت حياتي وتعطلت يا رب. انا هدفي من الاستغفار اني اتطهر عشان انا يظهر لي الحل، كيف انا اوصل لمرحله السكون والهدوء والطمانينه والرضا، الرضا عن الله سبحانه وتعالى عشان الله يرضى عني. فلما بدأت ما كنت أقدر أوصل حتى 15,000، بس مع الاستمرار مع الدعاء، يا رب ساعدني، والله أدعي يا رب ساعدني أوصل 100,000 استغفار، يا رب ساعدني. فضل الله في البداية صار أوصل 30,000، 40,000، والله العظيم فضل الله تجيني أوقات أوصل 50,000 وأكثر. فضل من الله، هذا مش مني أنا، هذا كله مع إيش؟ مع الختمات المتتالية للقرآن 5 أجزاء في اليوم، مع فضل الله ربنا فتح علي، ربنا رحمن رحيم فتح علي 4 مرات سورة البقرة، تكرار سورة البقرة 4 مرات، مع أحيانا أوصلها 5 مرات 7 مرات. أنا ما أتكلم عن إحسان بس، مش أنا ترى، مو بس أنا، لا، هذا فضل من الله والله العظيم. مئات الآلاف معانا من جميع أنحاء العالم بدأوا نفس ما بدأنا. عشان كده بقول لكم لا تصدقوا كلام المخوفين، لأنه البرنامج هذا للأقوياء، البرنامج هذا للناس اللي يبغوا التمكين، البرنامج هذا للناس اللي يبغوا يكونوا مع الله طوال الوقت. البرنامج هذا مش لأي إنسان، مش لأي إنسان كده مصفوق تافه ما عنده فكرة عن حياته إنه هو صح ولا غلط، هو غافل، هو نايم. عشان كده أنا بأتكلم مع الخطاب للأشخاص اللي عندهم إرادة التغيير، عندهم إرادة يا رب أنا أبغى أكون معاك، يا رب أنا أبغى أغير حياتي كما تريد أنت سبحانك، أنا أبغى أحقق مراد الله فيا، ما أبغى أحقق أني أنا أمشي في حياتي كما أريد أنا، أنا أبغى إرادة الله تكون واضحة في يومي، في ليلتي، في أذكاري، في تعاملاتي. من فين أخذ العلم؟ من فين أنا أخذ الأحكام؟ من فين أنا أقرأ؟ من الله، من القرآن، ومن ما وافق القرآن من السنة. ما أتخبط، ما في أحد حيضحك علي يقول لي هذا حلال وهذا حرام تاني أبدا، لأني أنا ماشية مع كتاب الله وما وافق القرآن من السنة، وأسأل الله التوفيق، وأسأل الله أنه يفتح علي الفتح، أسأل الله أن يريني الحق حقا.